الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. تعالوا حبايبي، اليوم نطرق أبواب القلوب عساها أن تفتح. 5 مقدمات معرفية لإصلاح القلوب. يعني إيه العنوان ده أصلا؟ يعني حاجات مهمة جدا جدا لازم كل مؤمن يبقى عارفها وحاططها نصب عينيه إذا أراد أن يصلح قلبه. أقول تاني: 5 مقدمات معرفية لإصلاح القلوب. المقدمة الأولى: القلب محل نظر الرب سبحانه وتعالى، كما جاء في الصحيح حديث مشهور جدا، يقول صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى صوركم وأموالكم. يبقى ربنا سبحانه وتعالى لا طالب منك الصورة ولا طالب منك المال. إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. القلب، والقلب أولا وبعد كده العمل. فالقلب محل نظر الرب سبحانه وتعالى. عشان كده بنقول دايما: العاقل الأبي يهتم بقلبه للرب العلي. إزاي الإنسان يهتم بقلبه؟ يجمله، يزينه بطاعة الله، بتوحيده، بمخافته، برجائه، بخشيته، بمعرفته سبحانه وتعالى. ربنا عز وجل قال إيه؟ يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. اللي يتأمل الآية دي يلاقي فيها 3 أنواع للألبسة. النوع الأول ساتر العورة، يواري سوآتكم. النوع الثاني الشياكة والأناقة والنزاهة والكلام ده، اللي هو وريشا. النوع الثالث بقى لباس القلب، اللي ربنا قال عنه: ولباس التقوى ذلك خير. ولباس التقوى ذلك خير. يعني ايه الكلام ده برضه؟ يعني زي ما ان الانسان كده حريص، وده مش عيب، ده حاجة جميلة جدا، ان الله جميل يحب الجمال. زي ما الانسان حريص يجمل ظاهره للناس، لان الظاهر دوت محل نظر الناس، ودي حاجة كويسة الله عز وجل قد ندبنا إليها. لكن زي ما الإنسان حريص يجمل ظاهره لأن ظاهره هذا محل نظر الناس، فهو ينبغي أن يكون حريصا، بل حريصا من باب أولى، أن يجمل باطنه الذي هو محل نظر رب الناس سبحانه وتعالى. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. كانت هذه هي المقدمة الأولى من المقدمات المعرفية لإصلاح القلوب. القلب محل نظر الرب. المقدمة الثانية: إذا صلحت القلوب صلحت الجوارح. أنت عارف أن الإنسان مكون من جسد وروح. الروح اللي هي متمثلة في القلب، الجسد اللي هو متمثل في الأعمال. تمام؟ إذا صلحت القلوب صلحت الجوارح. ويدل على ذلك حديث النعمان بن بشير، حديث المشهور: ألا وإن في الجسد إيه؟ مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فالقلب، اللهم أصلح قلوبنا. القلب إذا كان صالحا، يعني صالحا، إمتى أقول قلبي صالح؟ إذا كان ليس فيه إلا ما يريده الله سبحانه وتعالى. إذا كان كذلك انبعثت الجوارح كلها في طاعة الله. قلبي إذا كان صالحا صلحت الجوارح. فاللسان إذا صلح القلب لا ترى اللسان إلا صدوقا يقول القول السديد. لا ترى البصر إلا غاضا عن الحرام معتبرا بآيات الله. لا ترى السمع إلا كافا عن المحارم مستمتعا بكلام الله. لا ترى اليدين والرجلين إلا سائرتين نحو ما يرضي الله.
فإذا كان القلب صالحا ليس فيه إلا ما يريده الله انبعثت الجوارح تلقائيا نحو طاعة الله. عشان كده جاء في الحديث: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه. قلبه أصل الاستقامة استقامة القلوب على طاعة علام الغيوب، هي دي الاستقامة الحقيقية. أصل الاستقامة استقامة القلب على التوحيد، على طاعة الله، على خشيته ورجائه ومعرفته. ساعتها بقى الجوارح ستستقيم تلقائيا على طاعة الله سبحانه وتعالى. إن مضغة، القلب مضغة، إن مضغة مرهون صلاحك بصلاحها وفسادك بفسادها، حري بك أن تتفقدها وتسعى إلى إصلاحها. معلش اسمحوا لي أقول الكلمات دي مرة تانية. إن مضغة مرهون صلاحك بصلاحها وفسادك بفسادها، حري بك أن تتفقدها وتسعى إلى إصلاحها. كانت هذه هي المقدمة الثانية من المقدمات المعرفية لإصلاح القلوب. إذا صلحت القلوب صلحت الجوارح. المقدمة الثالثة: القلب كثير التقلب. وده في صالحي ولا ضدي؟ ضدي طبعا، ضدي. يعني الكلام ده أصلا يعني كما قال عليه الصلاة والسلام: قد يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، يصبح مخلصا ويمسي مرائيا، يصبح واضحا ويمسي متلونا، يصبح طائعا ويمسي عاصيا، يصبح على خير ويمسي على سوء وشر وضر. قلب كثير التقلب. طيب أعمل إيه؟ أتحكم فيه إزاي؟ أتخلص من الظاهرة اللي هي ضدي وما هياش في صالحي دي إزاي؟ أهتم بقلبي، أتفقده، أتعاهده، أخلي بالي منه بمراقبة الله، بالمحاسبة، بمعاتبة النفس، بخشية الله، بدوام ملاحظة القلب، ملاحظة ما يرد عليه من المواد الضارة لأدفعها، ومن المواد النافعة لأقبلها وأتشبث بها وآخذها. هو ده الطريق، هو ده العلاج. يبقى القلب كثير التقلب. الصحابي الجليل المقداد بن الأسود رضي الله عنه كان بيقول كلام خطير قوي. يقول إيه؟ لا أقول في رجل خيرا ولا شرا حتى أنظر ما يختم له بعدما سمعت من رسول الله عليه الصلاة والسلام. بيقول أنا عمري ما أحكم على حد بعد اللي سمعته من النبي. قالوا له: وما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ سمعت إيه؟ قال: سمعته صلى الله عليه وسلم يقول: لقلب ابن آدم أشد انقلابا. القلب بيعمل انقلابات. لقلب ابن آدم أشد انقلابا من القدر إذا اجتمعت غليا. شفت القدر لما يبقى على النار المية اللي فيه أو السائل المائع اللي فيه عمال بيتقلب إزاي من الغليان؟ القلب كده برضو. ما سمي القلب قلبا إلا من تقلبه، فاحذر على القلب من قلب وتحويل. اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك. ما سمي القلب قلبا إلا من تقلبه، فاحذر على القلب من قلب وتحويل. وقد جاء في الحديث: إن هذا القلب كريشة بأرض فلاة يقلبها الريح ظهرا لبطن. سلم يا رب سلم. القلب كريشة بأرض فلاة، في صحراء. الصحراء دي الجسد. يقلبها الريح ظهرا لبطن. الريح الفتن بتقلب القلوب. وقد جاء ذلك صريحا كما في حديث حذيفة: تعرض الفتن على القلوب. فتن اللي هي فتن الشبهات، الفتن التي يريدها أعداء الله للعبد في دينه، ليشك في دينه، ليحرم الثبات على دينه. الشبهات في العقيدة أو في العبادة أو نحو ذلك، أو شبهات في الرب والرسول والدين. فتن الشبهات وفتن الشهوات اللي هي تحرم الإنسان ثبات على دين الله. تعرض الفتن بنوعيها:
على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها قبلها ولم يدفعها، أخذها ولم يتوقع منها، فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء. يعني دي فتنة واحدة، شوف بقى فتنتين وثلاثة واربعة وعشرة وعشرين، القلب هيبقى شكله ايه من السواد. نكتت فيه نكتة سوداء. وأي قلب أنكرها، صاحب القلب بقى اللي هو واخد باله من قلبه، اللي هو متفقد قلبه، اللي هو متعاهد نفسه، اللي هو مراقب ربه، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء. كده الناس هينقسموا إلى قسمين حتى تعود القلوب على قلبين، قلب أسود مرباد كالكوز مجخية، الكوز المقلوب عمره ما ينتفع بأي شيء، كالكوز مجخية لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه، إلا اللي على مزاجه بس. قد يقبل المعروف لأنه على هواه، وقد ينكر المنكر لأنه على هواه، إلا ما أشرب من هواه. وقلب أبيض النوع الثاني بقى مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. كانت هذه المقدمة الثالثة من المقدمات المعرفية لإصلاح القلوب. اسمها ايه المقدمة دي؟ القلب كثير التقلب. المقدمة الرابعة الأعمال تتفاضل بتفاضل ما في القلوب. يعني نقول العمل دوت أفضل من العمل دوت على حسب اللي في القلب. الأعمال تتفاضل بتفاضل ما في القلوب. يعني ايه برضو؟ يعني صورة العمل ممكن تبقى واحدة، لكن ما بين العملين كما بين السماء والأرض بسبب ما في القلوب. أضرب لك بعض الأمثلة. قد يكون مقام الرجلين في الصف واحدا، اتنين واقفين جنب بعض، لكن ما بينهما أو ما بين صلاتيهما كما بين السماء والأرض. ازاي الكلام ده؟ أحدهما أقبل بقلبه على ربه والآخر ساه غافل. أضرب لك كمان مثال. قد يتصدق الرجلان بنفس القدر، ده يتصدق ب100 جنيه مثلا وده يتصدق ب100 جنيه، لكن ما بين صدقتيهما كما بين السماء والأرض. أحدهما تصدق ابتغاء مرضات الله، والآخر تصدق ليقال عنه جواد وكريم، وقد قيل عياذا بالله. أضرب لك مثال كمان. قد يتلو الرجلان القرآن وما بين أجريهما كما بين السماء والأرض. أحدهما متفكر متأمل متدبر قد جمع قلبه على القرآن، والآخر مجرد قارئ. يبقى الأعمال تتفاضل بتفاضل ما في القلوب. وهذه كانت المقدمة الرابعة. المقدمة الخامسة والأخيرة من المقدمات المعرفية لإصلاح القلوب إهمال القلب وإهمال عمله الطريق إلى الهلاك. اللي يهمل قلبه كده خسر خسرانا مبينا. يعني الكلام ده خذ على ذلك مثالين نبويين من خلالهما هتعرف المقدمة دي كويس وهتفهمها جيدا. المثال الأول حديث ثوبان رضي الله عنه المشهور، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لأعلمن من أمتي أقواما يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا. صدقات بقى وصيام وقيام ليل وبر وصلة وي أمثال جبال تهامة بيضا. وبعدين يجعلها الله هباء منثورا ترد في وجوههم لا يقبلها الله منهم. الصحابة اترعبوا، ازاي الكلام ده؟ قال ثوبان: يا رسول الله مين دول؟ صفهم لنا، جلهم لنا لعلنا نكون منهم ونحن لا نعرف. فقال صلى الله عليه وسلم، والكلام اللي الرسول قاله بقى كان بمثابة الصاعقة للصحابة، قال لهم ايه؟ أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون. يعني يمكن بيقيموا الليل زي ما انتم بتقيموا الليل، ولكنهم ايه قصتهم؟ ايه مشكلتهم؟ إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. سلم يا رب سلم. اللهم أصلح قلوبنا، اللهم ثبتنا على دينك. إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. هؤلاء قوم
قاموا بالأعمال الظاهرة لكن أهملوا أعمال قلوبهم، فلم يراقبوا الله في خلواتهم، فكان مصيرهم كما عرفت. المثال الثاني في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أول الناس يقضى عليه يوم القيامة 3. حديث المشهور: أول ثلاثة تسعر بهم جهنم عياذا بالله. الأول رجل استشهد، الشهادة في سبيل الله، فأتي به يوم القيامة فعرفه الله نعمه: ألم أنعم عليك بكذا وكذا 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 وكذا؟ فعرفها. قال الله: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهدت. قال الله: كذبت، إنما قاتلت ليقال جريء وقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار عياذا بالله. الثاني رجل قرأ القرآن، تعلم القرآن وعلمه وتعلم العلم، فأتي به فعرفه الله نعمه فعرفها. قال الله: ما عملت فيها؟ قال: تعلمت القرآن وتعلمت فيك العلم وعلمته. قال الله: كذبت، إنما قرأت القرآن ليقال قارئ وتعلمت العلم ليقال عالم. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. الثالث ورجل وسع الله عليه من أصناف المال كله، فلم يترك سبيلا يحب أن ينفق فيها إلا أنفق فيها، فأتي به يوم القيامة له بصمة في كل مكان، عرفه الله نعمه فعرفها. قال الله: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها إلا أنفقت فيها لك. قال الله: كذبت، إنما أنفقت ليقال جواد كريم وقد قيل. أنت أخذت أجرك زي الاثنين اللي قبليك. ثم يؤمر به فيسحب على وجهه حتى يلقى في النار. في بعض روايات الحديث: أولئك الثلاثة أول من تسعر بهم النار يوم القيامة. هؤلاء القوم اهتموا بالأعمال الظاهرة، مش بالأعمال الظاهرة بس، اهتموا بأعمال الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين، لكنهم أهملوا أعمال قلوبهم، لم يحققوا الإخلاص لربهم، فكانت نهايتهم النهاية البائسة التي قد عرفت. نعوذ بالله من الخذلان ونسأله السداد والتوفيق، إنه بكل جميل كفيل، وهو نعم المولى ونعم النصير. ما تنساش تشارك الفيديو، يكن لك الأجر. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.